انا اسبوع. هي بالها ايه؟ احكي عن مين يا حبيبتي، ما تحكي عنه. طيب okay، بما انه الوجه طويل هون يا ريس الي والخد واطي، هذا الخد الواطي شو بيعمل؟ عنده مجال يطول الوجه، وتعال شيل مارينز هون وعلي هون، شو بتصير؟ الكاميرا بتصير مأذية، الكاميرا بتفضح مش مثل العين، الكاميرا بتفضح، ال défaut بدها تفرجيك اياه. لا لا نحكي. فهمت علي كيف؟ je parle comme je veux يا chérie. انت مهم ما تعمل plan من هون، ليش؟ لانه جبينك carré. مهم مش هيك، مهم ما يكون واطي من تحت. جبيني carré، شو يعني الجبين؟ هيدا يلا هيدا carré. صوتوا لمينا على الرقم 222، صوتوا لمينا. بسوم حبيبي، كل املي فيكي انتو عبد السلام، واملي في المغرب، واملي في تونس. كانت غسلت. صوتوا لمينا حبيبي على رقم 2 على الاذاعة الاولى العربية. يلا غدا مع برنامجي مع غاده كل شيء احلى. غدغد écoute-moi un peu. يلا معك معك. بدنا نفوت نبلش شامبو. يلا بلش. خدي عني انا بكفي ال live. يلا okay. يلا فوتي بلشي شامبو. بقى شامبو.